السلام عليكم، معكم ابو بكر، مرحبا بكم معنا في la cinquième leçon. La dernière leçon تعلمنا فيها 4 accords. هاد les 4 accords تقدروا تلعبوا بهم بزاف les chansons. Par contre لحقوني des messages يقول لك les accords هادو ما حبوش يخرجوا لنا، ما حبوش يخرجوا، ما حبوش يصونيو، كل واحد كيفاش قالها. Le problème، انا j'ai deviné le problème، c'est que كي يلعبوا les accords يخرجوا لهم des notes شغل ما يصونيوش. هاد الحاجة نريغلوها ب deux choses. الحاجة الاولى، il faut retenir باللي كيما هضرنا في l'une des leçons que le pouce تاعنا يكون من اللور هنايا مور ال manche باش نكريو le vide هذا. كي نكريو le vide هذا ما نتوشيوش les cordes لي جايين à vide، donc l'accord تاعنا يصوني normalement، يصوني normal. Le deuxième problème اللي هو صباعتينا كيفاش نحطوهم فوق la frette. هنايا c'est simple، كون نحطو صباعنا بعيد على la frette l'accord ما تصونيش. Par contre باش تسهلوا على روحكم الحالة لازم toujours صباعكم كي تحطوه قريب la frette. Donc les solutions تاعنا هادو هما: صباعنا le pouce toujours مور le manche باش نكريو le vide هذا، وصباعتينا toujours قدام la frette باش نسحقوا un effort toujours قليل باش يخرج l'accord. C'est simple. Deuxième des choses اللي حنهضروا عليهم اليوم c'est le médiator تاعنا، الريشة تاعنا كيفاش نحكموها. Sincèrement انا نوتيليزي deux méthodes. كاين soit نحكمو le médiator تاعنا نديرو le pouce ونغلقو عليه ب l'index، هادي la première façon. La deuxième façon c'est carrément نشدوه هكذا بين le pouce et les deux doigts الاخرين، معناتها l'index و le majeur. انا personnellement نوتيليزي la première méthode اللي هي هادي كي نحب نلعب des arpèges ولا des petits solos. Par contre باش نلعب باش نريش كيما نقولوا حنايا، باش نلعب les accords ونريش، je préfère نوتيليزي هاد la méthode parce que هاد la méthode تخلي une certaine fluidité في le jeu تاعي. La leçon تاعنا اليوم خلصت، j'espère نكون ريبونديت لكم على ال problème هذا اللي لقيتوه. ما تنساوش كيما دائما بارطاجيو la vidéo، بارطاجيو la page و le compte انستغرام. نتلاقاو خطره جاية ان شاء الله. تهلاو.